بعرف صار لي 4 أشهر قاطع القناة، بس صدقوني كان عندي كتير ضغوطات دراسية، ويعني كان فترة مهمة بحياتي، وكان عندي يعني كنت كتير مضغوط. بس فيديو اليوم إن شاء الله رح أعوضكم، وفيديو اليوم رح يكون سفرة على سوريا. يا مو سوريا أنا تعبان. طبعا نحن اليوم مسافرين و رح يكون فيديو كتير ممتع صدقوني. عم نستنى القطار حاليا، جهزنا الشناتي مثل ما انكم شايفين، جهزنا الشناتي وكل شي كله تمام، بس عم نستنى القطار و رح اوصف لكم كل شي. طبعا وصلنا Bahnhof لايبزيج. هذا ال Bahnhof محطة القطار عامل فيه فيديو من قبل، إذا هاي رح احط لكم هون او هون، ما بعرف وين الفيديو. وحاليا نستنى القطار شوي وجاي. طبعا نحن هلا بالقطار لنوصل على برلين حوالي شي نص ساعة، وبعدين بنكمل على برلين من Hauptbahnhof على المطار. بس خليكم معنا. طبعا عم وثق لكم الرحلة أول بأول، ولا تسألوني ليش هيك عيوني، من امبارح ماني نايم، ما شفت النوم، فبعرف شلون رح أوصل إن شاء الله. طبعا نحن هلا بسوق الحرة، طبعا عم نعمل حالنا عم نشتري. ايوه وخ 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 كثير كثير، 120 يورو برخص لك الغالي. شو هذا عطر GTA؟ يعني الواحد هون ببخ وبعدين بيطلع شباب. والله هذا مش منظر منظر منظر. هاي حلوة. طب يعني هون انا بس اعرف هذا عطر ولا اشكال؟ اوه هذا اتوقع ريحته حلوة. أنا ذهبي. جرب بخليه. لا كله ريحته مازوت مدري بند. لا هذا ملكي، ليك هذا ملكي. شكله مثل الدواء. اوه شم حلو هذا، ما بشم. ما عجبني. ايه بعينك بخة حلوة احمد.